شلون تم اختيارك لاداء صوت شخصية العتاق؟ هم مو هواي ناس يعرفون انه صوتك هو العتاق. العتاق على اساس يجيبون جمع العتاق نفسه، هو الشخصية ولد من أهل الحله. فوقع الاختيار الي. ليش ما اختاروا الاصلي؟ هو الاصلي على اساس يجيبون. اي، ليش ما اجى؟ مو فنان يعني. مو مسرحي، professional. مو professional يعني، وخايف، ما عنده اي سوالف، فما اعتذر الولد، فجابوني لي يعني. حبيت الشخصيه، كلش حبيتها. كلش. ليش توقف؟ والله هي مهم من الانتاج يعني. بس هو بالعادة يعني الكرتون بيه مواسم يكون، مو مثل المسلسل تخلص قصته. اي، هو سووا يعني ما بقوا على العتاق، سووا العتاق جزئين. وسووا اللخ شنيشن ما ادري شنو. هم كان لك دور بيها. اي، بطولة استاذ اياد راضي. ورجعوا همينه جمعوا هاي الشخصيات كلها بعمل. هسه بالافق عندهم عمل كرتوني يشاركوني به، ما اعرف. ان شاء الله يصير. ان شاء الله. اختيار او انتقاء نجم العمل لكادر التمثيل ظاهره ايجابية او سلبية برايك؟ نجم العمل يختار؟ يختار الممثلين وياه. هذه تصير هسه غالبية الاعمال. والله هاي انا ما اعرف بها، بس هي ظاهره صحيه، بس مو كلش هوايه. يعني. تصير شخصنة. اي، يختار، يقدر يقترح اقتراحات على المخرج او المؤلف، اريد فلان، اريد فلان، يحب يشتغل وياهم ويحبونه ويحبهم، وياخذ منهم شغل ويعطونه شغل، يعني متعاونين. هو عاديه، شغله عاديه، بس هي اختيار الممثلين هي مهمة المخرج والمنتج.